السلام عليكم خوتي المشاهدين، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير وما خصكم حتى خير. اليوم غنديروا شوية ديال الكسكسو بالسميده بالزرع ديال الزرع البلدي. خليكم معنا تتشوفونا كي تنديروا كسكسو. كاين سميتو دايرين السميده ديال الزرع والطحين وكلشي كيعرف الطعام كي تيدير كي تيطلع. خليكم معنا ما تمشيو فين، تتشوفوا الفيديو كامل وما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجي، والناس اللي ما داخلينش يدخلوا مرحبا بكم. الناس الاولين شكرا لكم على المتابعة، ايوا خليكم معنا. خمسة خمسة. ايوا هنا كنديروه في السيار ديال اللي كنسيرو به بوسيار اللي كنسيرو به الزرع، وعاد كندوزوه في السيار بحال هذا نيت ديال الطعام، عاد تنديروه تنحطوه. هانتوما خليكم معنا تتشوفوا الطريقة كي دايرة. وهنا كنديرو زيف رقيق يكونوا عيونه واسعين، كنحط فرشوه في الكسكاس وعاد تنحطوه كنبقاو نبوخو كنهزو، كتجينا الهزة ساهله ديال التبواخ، ما كيعذبنا ما كيحرق ما والو، كيجي ساهل. اللي فايت مكسكس راه يعرف الطريقة كي دايرة. ايوا دابا حنا نشرنا طعامنا، ها هو هذا الطعام الابيض هذاك وهذا. وهذا هو كان الشتا ما نشرناهش في. هذاك راه فينا هو الاحمر ديال المحامر ديال التشيشه وديال. كانت الشتا ما نشرناش البارح، اليوم عاد طلعته للسطح. ايوا قبلوا علينا المشاهدين، كنشاركوا معكم كل شيء. ما كاينش طعام في الدار، ما كاين والو ديال الحانوت، واخا تديري ما تيجيش هو هذاك. اللي عنده المصران، اللي عنده المعدة تيضر. ايوا مشاهدين، دابا من بعد ما يبس الطعام كندوزوه في الهروال، تنحيدوا ليه الطحين التحتاني، داك الطحين اللي كيكون فيه كنقيوه. ايوا كنجمعوه في لاطا ولا سطل ولا اللي كان. ها هو دابا راه مهرول هذا، عاحلي في الزقيه وزيدي تفوري فيه. كنخزنوه هنا، كنديروه هنايا، اللي عنده لاطا كيديرها فيه. سمحوا لنا الدورة، التليفون ما عاطيش حقه. نديرو معاه السودانية ولا نديرو معاه ثومه ولا اللي كان تنديرو معاه باش ما تطرى عليه حتى حاجة، خا يجلس حتى عامين حتى اكثر. هذه راه مرضية مهديه تهرولو، تيبسيه هذا الحمر.